أنا أحس إن البنت تقدر تعتمد على نفسها أكتر وتقدر تقوي شخصيتها منها. احنا من زمان منتظرين خبر زي كده. عاشت من يوم ما اتولدت مع المرأة ما كانت تسوق في السعودية. كانت ردة فعل بابا أول شيء كان إنه مرة مصدوم وكان رافض هذا القرار. كان شوية متحفظ لأنه نحن عشنا عيشة البنت ما تقدر تسوق. طبعا صاروا يسخروا إنه كيف المرأة حتسوق ونكت كثيرة وإنه حتخش في الصيف ومدري إيش عنه ده كلام. أنا من الناس اللي حستنى يعني حشوف experience الناس اللي قبلي. حستنى وقت طويل على ما أسوق. تفضلي. عندك الأوراق هنا فيها إرشادات المرورية لو تحبي تراجعيها لين يجي مدرب السواقة. السلام عليكم. وعليكم السلام بابا. هلا. وعليكم السلام. سالتك مالك؟ جاوك يا زين. جاوك. انت حتعلمني؟ عادي. ايوه. ايش احساسك وانت حتسوق معي؟ الحمد لله. هاي شايفه؟ ايوه ممتازة والله جدا متوترة. فرامل. يا ولد والله اني فنانة. طيب امشي. قول بنتي فنانة. يا سلام. اي بس خلاص بس طب الحين قلت على فين بعد كده؟ خلاص. كان عندي رهبة إنه كيف أسوق أول مرة أسوق، بس لما حسيت إنه بابا جنبي حسيت إنه لا في أمان وراحة يعني. ساعدني أخوي إنه جاء عشان يدعمني يساعدني. لو مو هو معايا كان أنا ما أعرف الراحة. لكل واحدة يعني مترددة أنصحها أول حاجة تطلع الرخصة. بإذن الله حسمح لها بحصول على قيادة الرخصة وكلها داعم. هذا الموضوع حيصبح في يوم من الأيام هيستوري. طبعا القرار ليها في الآخر، تبى تسوق ما تبى تسوق.